يسعدني أن أتوجه إلى كل الجزائريات والجزائريين بأصدق التهاني وأطيب التبريكات. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا، ما تقولوهاش. سائلا المولى عز وجل أن يجعله شهر خير وبركات. الملح، الملح وما كاش في الحوانت. ويا جدك الملح ما عندكمش، يا جدك الملح ما عندكمش. الملحة ما كاش. كما أنوه بكل المجهودات التي جعلت بلادنا في منأى عن كل التقلبات من خلال توفير كل ما يحتاجه المواطن من منتوجات، مع تضافر جهودنا بالطبع للحفاظ على هذه الوفرة. ماشي عيب عليكم. ارخص مادة غذائية في العالم. من بعد الحليب والقهوة والسكر والسميد. ما عندكمش. بعد ازمة الزيت والماء وازمة الحليب، ازمة الملح يا جدك. وزيد وزيد. ما تخافوش ربي. انا بغيت غنعرف فين هي الدولة الضاربة. الجزائر قوة ضاربة. فين هي الدولة البترول والغاز وتركت ايت هكا. العالم كله معترف بالجزائر. قسما بالله غير نقفل عليكم الغاز والبترول. Comment؟ هايا باش نقولها لكم من الاخر. نعم. باللي قوة تجيب السلام في المنطقة. إنها المخدرات. والله تسرقوا الناس، عيب عليكم. رمضان وعواشر، انا خلعني الخدع والتنوفيق تاعكم. ثم قال ماذا؟ عمي مجيدو كان قال بانه كيطيب هذا العام بالزيت ديالو. هذه أول مرة منذ استقلالنا نطيب بالزيت نتاعي. زيت سيوف صافية بالله. وتركت ايت لابا، والملح عباد الله غير متوفر في العالم الاخر. قسما بالله العلي العظيم لدي جوج فرده وتملح، ان شاء الله تموت وديرهم لك فوق قبرك ان شاء الله. بدلتوا بينا، والله العظيم بدلتوا بينا. المواد الاساسية الغذائية ما عندكمش، الحليب والزيت والملح، وفينا هو البترول وفينا هو الغاز. او الملح فين؟ درتوا له crise الملح فين؟ او ديو تهبلونا من ريشانا، او بنادم يخمم في صوالح كبار جاي يخمم في الملح. ودابا ازمة ملح، زعما يكون عمي مجيدو خايف عليهم الله يطلع عليهم la tension. حمدتك يا ربي وشكرتك، اتولدت في المغرب مملكة الخيرات. عليها نقسم الملحة. حمدتك يا ربي وشكرتك. خايف على الشعب ديالو لا يتفرقع، لا يطلع عليه الضغط. وهذا ما يكون غير تبون تبون التبابين اطلع عليه la tension او منع على جد بوكم الملحة. ممكن. والله شنو الحوت، شنو الفيتامينات، خطيكم من الملح، طلع لكم كاع la tension، رجعكم. ايوا هذه هي حالة اللي كيعتمد على secteur واحد، الغاز والبترول. والله. تم تكرموا بلاصتكم يا تريكت ايت هكا، يا تريكت ايت لابا، وولاد التبيبين هاكم مليحة. معقولة 2026 2026 نلحقوا الازمة تاع ملح. يكون في علم الجميع انه الملح تاع كيلو راهو ما كاش، كيلو ملح ما يسعى. تلقاش حل ازمة تاع الحليب وتاع الماء. لا سياحة، لا صناعة، لا زراعة، لا تكنولوجيا، فرحانين بالغاز والبترول. جيتك normal نتايا. عيب وعار بي شغل bizarre، شغل راني متاسف على بالك. الملح دزاير complet 58 ولاية ما كاش. ملح ومقطوع ما كاش، يا واسمك عم الشام. ملح يا ناس ملح. وعندكم هذه الازمة تسميوها في الامارات بحال والو، تدخلوا هناك دويلة قد منعت عنا الملح. هناك رايحين في العقلية هذه، تسمى ما كفاناش نهضروا على الخضرة والدجاج، نولي نهضر لكم انا على الملح. كيلو ملح ما يسعى، هاي supérette complet ما شاء الله، طاجيره زوج ثلاثة طاجيره تاع الملح فارغة، كيلو ملح ما كاين. يا والماء والحليب والعدس واللوبيا والعجلات ما لقيت لهمش حل. العدس. تحوس تبدل الدولار بحاجة واحدة اخرى وتطلع الدينار وما على باليش. العدس على طماعين على. تهبلوني. ملح مادة كانت دائما ارخص حاجة في الدار، اليوم راه مفقود. وش بيكم؟ الناس تشري في الحوت الله الله واللحم والدجاج تعمر في فريجيدير. واد ما كفاناش حاجة الخضرة والدجاج، رحنا للملح. وعبد القادر la chaîne على الملح، شري 10 باكيات ملح مخبيهم تحت كرجو. هادو صوالح كبار عليك تبون، اقسم بالله كبار. وش بيك؟ ما نقدر لهمش صوالح هذو، غير خديهم اقسم بالله. انا باقي عندي واحد الباكيه ديال الملح باقي ما حليتها، نصدرها لك عمي مجيدو. راكم مسلمين وراكم غير تكرهوا فينا. شري paquet شدت لك 3 سنين متجوز هو ومرته، ومرته عيطت له في التليفون قالت له شوف جيب زوج باكيات ليا وزوج باكيات ليما وزوج باكيات ملح لخويا المتزوج. نبداو بازمه تاع ملح. الملح ماهوش كماليات، هي مادة اساسية لازم في كل مطبخ جزائري. ولكن الخبر في راسك بالاورو، ما نغليش عليك. واخوك المتزوج على ما يشري روحه، على يشري له راجل اخته يديه مقرضين ها. روحوا انا نشوفوا الواقع تاع les Algériens. الماء ما كانش وعانات في المياه. C'est trop والله غير c'est trop. ازمة تاع ماء وما كانش توضيحات، ما خرجوا وضحوا لنا ولا ما كانش الماء. Ça fait 3 jours ما كاش الماء، ça fait 3 jours ما كاش الماء. خاوتنا هذه ماشي غزة، هذه شلف exact سعادة الجزائرية، المياه حشم شوية، رانا 15 jours بلا ماء. معاناة، الناس راهي تعاني في الماء، تعاني تعاني، تعرف تعاني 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 تعاني. ما تقدر تدوش، ما تقدر تبول، ما تقدر عشاكم. تاعت مشاكل عائلية على الماء، الناس ما عندهاش الماء او قريب يطلق مرته على جال الماء، ما جاب لها citerne، نهار كامل يخدم خرج على 7. راهي سمانه 10 jours 15 jours ما عندهمش الماء. نتلاقاو بجوارينا ولا صحابنا ولا ما نقولولهمش السلام ولا صباح الخير ولا كي عشيت، لا. غابه ما على بالوش بيك، عيش موت شرب دوش ما دوش يجيك الماء. C'est grave اقسم بالله غير c'est grave هاد البلاد، حق ربي غير c'est grave. يا درا جا الماء. وجا الماء نوض تعمر. والو، وتقول كنت والو، راني نضرب قبل السباله والو. جلمة في وسط ليالي مظلمة يا خيي وجلمة. سيتنا باش سيتنا راهي 5 ملايين 6 ملايين ويا ربي. تغسل كشوتك، تغسل فمك، تغسل تتوضا، كارثة. يا واحد راجل ولا ما يقدرش يعيش معاكم على بالك. C'est trop والله غا c'est trop، اقسم بالله غا c'est trop من الاخر. ان شاء الله يا ربي يوفقني نروح نحرق ونخليها لكم تاكلوها روحكم. والله الله يجيب الخير خاوتي والله. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. على دولة.